بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا الله، يا جميل يا الله، يا رقيب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدع يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا ولي يا الله، يا مسور يا الله، يا جبار يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مذل يا الله، يا كبير يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا سبور يا الله، يا فتاه يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا أطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا
لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا هنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معفي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا علام يا الله، يا حفيظ يا الله، يا حافظ يا الله، يا طالب يا الله، يا مطلوب يا الله، يا حبيب يا الله، يا محبوب يا الله، يا طبيب يا الله، يا كفيل يا الله، يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا نور الأنوار يا الله، يا ودود يا الله، يا منجي يا الله، يا محسن يا الله، يا رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بحق هذه الأسماء كلها أنت تحيي قلوبنا بنور معرفتك وبنور محبتك وبنور حفيظيتك أبدا يا الله يا الله يا الله، وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا كما
كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك يا قديم تعاليت يا مقيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا نور تعاليت يا قاهر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قاهر تعاليت يا قادر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مليك تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عليم تعاليت يا علام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حفيظ تعاليت يا حافظ أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عليم تعاليت يا علام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حفيظ تعاليت يا حافظ أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عظيم تعاليت يا غفور أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حليم تعاليت يا ودود أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا شهيد تعاليت يا شاهد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا كبير تعاليت يا متعال أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا نور تعاليت يا لطيف أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سميع تعاليت يا كفيل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قريب تعاليت يا بصير أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. اللهم يا لطيف يا لطيف لطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء يا من يكون بعدما لا يكون شيء إله يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا التول والأنعام لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا الله يا رباه يا غواث يا من يجيب دعوة المزدهر
المضطر إذا دعاه ويسمع الأبد إذا ناداه أناديك وأدعوك أن تكشف عني همي وتنزيل غمي يا كاشف الهم ويا منزيل الغم يا رحمن يا رحيم يا عفو يا كريم أرحمني وآفني واعف عني اللهم يا الله يا رباه يا غواث يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون أكرمني برادتك لي بالجناح والتوفيق والعفو والآفية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة